اليوم غنقدم لكم السلق بالحمص، وكنعملوا فيه قليل من الملح، نوضعوا فيه هذا الحمص، كنقطعوا هاد العويدات الاوراق نقطعوهم شوية غلاط. ناخذ هاد السلق ديالنا هو، نصبوا عليه هاد المعدنوس، كنصبوا عليه هاد اللب ديال المصير، الثوم، كمون، هاد الحرور ها هو، بابريكا، تحميره، خرقوم، سكنجبير، ابزار، قليل من الملح. نديرو هاد الحمص، كاس لاروب ديال الزيت، كاس لاروب ديال الماء ديال الحمص. نتركو على النار تقريبا 15 حتى 10 دقائق. عصير ديال الحامضه وكنتركوها حتى تتقلى مزيان، حتى تولي هي الدميعه، كيجي بنين. كنتمنى يعجبكم وغادي يعجبكم، غير جربوه وتبعوا المراحل.